باش اختي حبي ثاني الاول صبيت دينار البارح ما لقيتوش. هاي من على الرقم هذا. لا ما غلطتش، انتم سرقتوه. اللي سمعتيه انتم سرقتوه، رجعوا لي ديناري من الاخر معناها. وسع بالي مكتوبي، ما خليني مكتوبي دينار، ما تعرفيش وشنو وسع بالي. خوتي راني زواليه، راني زوالي، ما عندي تفرع تخبر فلوسك هيك من الكلام هكايا، راس ما ساعديش انا هكايا، رجع لي ديناري. هو ما حرك خليني ناخذ معك شحال ديناري يا ابو باش قلت لك رجعيهولي. هي الرقم هذا صبيتها البارح، احمد ربي كنت قعدت نستناك حتى لين تطوني. صبيهولي رجعيهولي. تسمعي فيا مزمزين؟ صبيهولي صبيهولي. طب فلوس ها؟ لاباس طلع جرني الدم. لاباس لاباس، رجعي لي ديناري. هاي على الدينار. ها ها وسعي بالي، ها وسعت بالي، هاي وسعت، هاي هاني استنى، هاي هاني بالي وسعت، هاي doucement doucement، هيا. بالله نفضلك، مش تحني تسكت على دينار وتقولي نفضلك هكا معايا، معايا تعلق علي.